عسلامة، اليوم ان شاء الله سوسو باش تبارتاجي معنا recette محمص بالشويبي. عسلامة سوسو. عسلامة. مرحبا بكم في قناة اليوتيوب My Lab و My Kitchen. ما تنسيوش باش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. هيا احكي لنا كيفاش نطيبوا المحمص بالشويبيه. هيا خذينا طنجرة صبينا فيها الزيت، بعد قطعنا رئيس بصل، بعد البصل قطعنا كعبتين طماطم وصليناهم هكا دورناهم مع بعضها، وبعد شدينا الشوابي سمطناه نظفناه وسمطناه وبعد قطعناه. توا وكا زدنا الشويبي، شويبي ديما نسمطوه de préférence نسمطوه شوية اي، ونحطوه بعد نقليهم كل مع بعضهم هكا شوية، نقليهم مع بعضهم. ايوه، واستناونا بالمرحلة بالمرحلة تو نبارتاجيو معاكم المراحل الكل. توا باش نزيدو المغارف تاع ماكلة طماطم معجون. باهي، نرميهم مع الشويبي والبصل والطماطم عملناها، ندوروهم شوية نحركو. donc حطينا زيت زيتونه، راس بصل قصيناه، كعبتين طماطم فرشكين، الشويبي déjà سمطناه وبعديك قصيناه، وزدنا عليهم زوز مغارف طماطم معجونه. توا باش نحطوا les épices نتاعنا الفاحات. توا باش نعملوا مغرفه زيت تاع ماكله فلفل احمر وين في الزيت البركة. توا نرميو شوية زيادة ملح باش تعمل مع هيك الحوايج الكل تقريبا les ingrédients الكل تويكا مغرفه ملح، الملح كل واحد على حسب الذوق. يعطيك الصحة. مغرفه زيادة صغيرة تابل كروية، مغرفه صغيرة. معناتها les épices نتاعنا عندنا مغرفه كبيرة فلفل احمر، مغرفه صغيرة ملح، والملح كما قلنا لكم حسب الذوق، ومغرفه صغيرة تابل كروية. توا نصبوا شوية ماء باش الطماطم نتاعنا و les épices ما يتحرقوش. يعطيك الصحة. توا باش نمرقو عندنا الماء الدافي باش نمرقو بيه طنجرتنا. توا باش نمرقو ديما ماذا بينا نمرقو بماء سخون يسهل لنا عملية التطيب، وزيد حتى الطماطم نتاعنا ما يجيش قارب. توا بعد ما نمرقو طنجرتنا باش نرميو الحمص، نرمي الفول، فول نبلوه ونطفوه وهو الحمص ونرميوه، وبعد ما يغلي هو مشاور نرميو البطاطا ونرميو المحمص، قطعوا كعيبه بطاطا جويده نرميو المحمص يغلي ونشلخوا قرين فلفل وتاكلوا بالشفاء. كما قلنا لكم بعد ما يغلي شوية باش نزيدوا الحمص. الحمص déjà نفخناه البارح في الليل، والفول كما تشوفوا لهنا قشرناه وقسمناه على اثنين. donc بعد باش نزيدوا هذم une fois. اي توا باش نزيدوا الحمص والفول كما قلنا لكم. يغلي ومشاور، وبعد نكملوا معاكم ونرميو البطاطا والمحمص وشليخات فلفل. كما قلنا لكم مش على الاول مع البصل حطينا سنينتين ثوم هكاكا معصورين. وقليناهم مع البصل ومع الطماطم الفريشكا. هاكا توا كيما تشوفوا، بعد مشوار المرقه نتاعنا كي بدات تطيب، قرت على زيتها، الريحة فايحه ما شاء الله. توا خدينا كعيبتين بطاطا باش نقصوهم ونزيدوهم للحمص نتاعنا. كعبتين صغار، كعبتين بطاطا صغيرة نقصوهم هكاكا des petits cubes باش فيسع ما يطيبوش يا سوسو. باش ما يبطاونيش في التطيب. راه فول تو طابشي، شوفوه كانوا طابنا من البطاطا. باهي مريقل، نرمي تاع البطاطا. زيد شوية على الغاز يا مغلوة. تو كان نتفقدوا الفول نتاعنا، خاطر الفول ياخذ اكثر وقت من البطاطا. une fois الفول طاب نزيدو كعبتين بطاطا قصيناهم هكاكا صغيرات باش فيسع فيسع ما يطيبوا. وكيما قلنا لكم، نسينا ما صورنا لكمش الثوم. الثوم حطينا سنينتين ثوم على الاول، قليناهم على البصل ومع الشويبي ومع الطماطم الفريشكا. تو باش نصبو المحمص. تو صبينا المحمص، نعملو فيه تحريكه، نعملو فيه تحريكه هك، ونخليوه يغلي حتى يطيب. قرب يطيب نشرحو. هذا عليكم قرين فلفل. تا ورينا هز شوية هكا. يلا هاكا بدا يطيب، هاكا بدا يطيب. توا يا سوسو المحمص هذا كان معنا شويبي نجمو نعملوه بالقديد زاده. قديد، شويبي، قرنيط اللي عندكم. تنجموا تخلطوا، ينجموا يخلطوا. تنجم نعمل شوية شويبي ونعمل شوية قديد. يجي على فاوح وباهي. يجموا حتى مع الشويبي يعملوا شوية زيت نتاع القديد، يولي يفوح برشا برشا زيت. كي يبدا بالشويبي ويزيدوا شوية زيت نتاع القديد يعطي نكهة بنينه برشا. بينات فلفل هكا مزيانين، هذا محلاه مخضر واحمر، يعطيو لون مزيان بعديك في المحمص، وبنه زاد لون وبنه فلفل ديما يفوح. قصوه رونديلات. كي يطيب المحمص اخر لحظة وحنا نزيدوه. نزيدوه ونطفيوه يا سوسو ولا نخليوه يخمر؟ شوية، لا دري هكا شوية زبلاش. باهي، معناتها كي يطيب المحمص وحنا نزيدوه ونستناو هكا شوية ونطفيوه على المحمص نتاعنا. ناكلو بالشفاء. صحة وبالشفاء ليكم. تويكا هكا زدنا الفلفل، نحركوا المحمص نتاعنا. هاي بس طاب. نغلي شوية باش يعطي النكهة والريحه ونطفيو عليه. كما تشوفوا زدنا قرينات الفلفل، نخلي المحمص نتاعنا يهز غلوه. وقبل ما نطفيه نزيدو شوية كركم، الكركم ديما de préférence نزيدوه في الاخر باش يحافظ على المنافع نتاعو. شوفوا ما شاء الله محليه قرينات الفلفل الاحمر والخضر والريحه فايحه. حاصيلو نمدكم ولا نشهيكم. ان شاء الله بالشفاء. ان شاء الله بالشفاء، ان شاء الله تجربوها ال recette وان شاء الله تعجبكم. نعطيو الحمص ها باش نفطرو. سرديوة. هاي ان شاء الله تاكلوا بالشفاء. ان شاء الله تعجبكم recette سوسو وتجربوها وتعطيونا رايكم. شكرا. ان شاء الله المحمص بالخضر على طريقة سوسو يكون عجبكم. نستناو رايكم في التعليقات وقولوا لنا كيفاش تحبوا تاكلوا المحمص، est-ce que تحبوه بالقديد، بالشوابي، بالقرنيط، والا محمص بالخضرة. ما تنساوش باش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الكل.